واش هكا استاذك مليح شوية؟ واش حبيت اللاز؟ واش ما درت ثاني؟ لا لا ما درت والو، جيناك على قضية واحدة اخرى كاع. ما نقدرش نستقبلكم اليوم، عندي بزاف خدمة، عطية rendez-vous السمانه الجاية. Tout de suite. بزاف سمانه يا استاذ، والله غير لازم اليوم. على بالنا بلي راك مشغول استاذ، اسمح لنا برك، حنا كون ماناش حاصلين والله ما نجو نقلقوك. استاذ، الحومه تاعنا اللي سكننا فيها وتربينا فيها مولاها باغي يحوزنا، ما عندناش وين نروحوا. الله يرضى عليك، عطينا غير 5 دقائق من وقتك برك، الله يرضى عليك. صح، استنى شوية نكمل معاك اليوم نعيط لكم. صح. عطيهم حاجة يشربوا. صحيت. واش تشربوا؟ موخيطو بالتمر ماذا بك. الماء بالقارص.